الفصل العاشر. الحل بيد 55%. منذ 14 عاما، عندما كانت في 39 من عمرها، سافرت مارثا من فينيكس بولاية إريزونا إلى عيادة مايو في ريتشستر بولاية مينيسوتا للحصول على رأي طبي ثاني. كان اختصاصي الأمعاء قد أوصى باستئصال الأمعاء الغليظة بالكامل، باعتبار أنها السبيل الوحيد للسيطرة على مرض كورون، وهو التهاب مزمن يصيب الجهاز الهضمي كله، بدءا من الفم وصولا إلى الفتحة الشرجية. تقول: كنت مستعدة لتقبل الأمر إن قالوا إني أحتاج إلى الجراحة، لكني ترددت. لأكثر من عقد ونصف عانت مارثا نوبات نزيف القناة الهضمية والأنيميا والحمى والإعياء وآلام البطن. بدأت الأعراض بعد وقت قصير من ولادة طفلها الثالث. كانت فترة مشحونة جدا في حياتي، يتخللها الكثير من الحيرة. كان زوجي جيري في سنته الأخيرة بكلية طب الأسنان في مونتانا. كنت في 23 من عمري، ولدي 3 أطفال. كان طفل مارثا في 24 من عمرهما، والرضيع لم يبلغ سوى 5 أشهر. لم يكن للأسرة دخل في ذلك الحين، فعملت مارثا جليسة أطفال إلى جانب أي مهام أخرى أمكنها الحصول عليها. وبعد تخرج جيري، انتقل الزوجان إلى فينيكس، حيث أسس عيادته لطب الأسنان. لم أشعر أني بخير ببساطة. أنجبت طفلا ثالثا، وكنت متعبة بشدة ومستنزفة عاطفيا. كنت وحيدة تماما في فينيكس. لم أرغب قط في المجيء إلى هنا بالأساس. أردت العيش في مونتانا، والحقيقة هي أنه تورط في علاقة غرامية ذات ليلة. كان ذلك ما دفعني إلى الحافة. بدأت أعاني آلام البطن. بعد بضعة أشهر عاد الزوجان إلى مونتانا لحضور حفل تخرج جيري. بحلول ذلك الوقت كنت أعاني نزيفا من الأمعاء. أدخلت إلى المستشفى على الفور، لأن حماتي كانت تعمل في عيادة طبية، ورأت أنني لست على ما يرام، وحينها شخصت بمرض كورون. يعد مرض كورون أحد الشكلين الرئيسيين لالتهابات الأمعاء. أما الشكل الآخر فهو التهاب القولون التقرحي. كلاهما يتميز بالتهاب في الأمعاء، ولكن بنمطين مختلفين. في التهاب القولون التقرحي، وهو الأكثر شيوعا بين الاثنين، يبدأ الالتهاب في المستقيم وينتشر لأعلى. قد يصاب القولون بأكمله ويظل الالتهاب مستمرا، لكنه يقتصر على الغشاء المخاطي، وهو الطبقة السطحية التي تغطي القناة الهضمية. في مرض كورون يتخلل الالتهاب إلى جدار الأمعاء بأكمله. غالبا ما يتأثر اللفائفي، وهو الجزء الثالث والأخير من الأمعاء الدقيقة والقولون، ولكن قد يظهر مرض كورون في أي جزء من القناة الهضمية، من المريء إلى الأمعاء الدقيقة. وبعكس التهاب القولون التقرحي، يترك مرض كورون مناطق من القناة الهضمية، بحيث تتناوب الأنسجة السليمة فيها مع الأجزاء المصابة. قد يأتي التهاب الأمعاء مصحوبا بالتهاب في المفاصل والعينين والبشرة. تعتمد أعراض التهاب الأمعاء على المنطقة المصابة.
يشيع حدوث الإسهال في كلا المرضين، وكذلك آلام البطن. قد يضطر المرضى إلى التبرز عدة مرات في اليوم، وقد يجدون أنفسهم حتى مصابين بالسلس. عندما يصاب القولون يصبح البراز دمويا أو يحدث نزيف صريح كما في حالة مارثا. قد يعاني المرضى الحمى وفقدان الوزن خصوصا مع مرض قولون. وقد تحدث مضاعفات أخرى: النواسير الناتجة عن الالتهاب، والنفاذ من الأمعاء إلى الأعضاء الأخرى مثل الجلد أو المهبل مثلا. عادة ما يصيب التهاب الأمعاء الشباب، ورغم أنه قد يحدث في أي عمر، فإن ظهور الأعراض غالبا ما يبدأ بين عمر 15 و35. هدأت أعراض مارثا بسرعة بعد تلقيها دورة من الكورتيزون في المستشفى، وبعد فترة وجيزة من خروجها نزفت مرة أخرى، وكان لابد من إعادة إدخالها. قالت: خضعت لنقل دم، ولكن عندما حان وقت خروجي من المستشفى نزفت مجددا، وفي تلك المرة دخلت في حالة صدمة. وضعت في العناية المركزة، ثم خرجت مجددا وحاولت لملمة شتات حياتي. أدركت أنني ربما لم أكن راغبة في العودة إلى الزواج والبيت. لم أستطع معرفة سبب معاودة النزيف كلما حان وقت مغادرة المستشفى. لماذا لم أنفصل عن زوجي وحسب؟ أحسب أن ذلك كان لصغر سني ليس إلا. الحقيقة هي أنني عندما عدت فعلا إلى المنزل انتهى به الأمر متورطا في علاقة غرامية أخرى. قلت له: سأرحل، لقد اكتفيت. كان خليقا بي أن أغادر حينئذ، لكنني بقيت. كنت في السنوات 3 أو 4 التالية كالجرو المريض. شعرت بالتعب طوال الوقت. اضطرت ابنتي الكبرى والتي كانت في 5 من عمرها حينئذ إلى مساعدتي في الاعتناء بأخويها، لأني لم أرد سوى النوم في أغلب الأوقات. ما الذي كان يفعله زوجك طوال تلك الفترة؟ كيف كانت علاقتكما؟ لطالما تنازلت من أجله. كان شخصا غضوبا، لذا شعرت بالرهبة منه. كان يخيفني جسديا، لم يضربني قط، لكنه كان يصيح ويهدد، وكان عدوانيا جدا. كان يشرب الكحول كثيرا أيضا. ذات مرة أهانني بشدة أمام الأطفال، الأمر الذي لم يكن لطيفا على الإطلاق. وقف أمام وجهي مباشرة وصاح فيه. كنت أعاني في صمت، وكان يتلاعب بي باحترافية لا تصدق. كل شيء كان يقلبه ضدي باستمرار. كان يجعلني أشعر بعدم الثقة طوال الوقت. في بعض الأحيان لم أستطع أن أصدق كيف أمكنه تحريف الأمور ليجعلها جميعا خطئي أنا. هل اقترح عليك أحدهم احتمالية وجود صلة بين ضغوطاتك ومرضك؟ لا، لم يقترح أحد في المجال الطبي ذلك. لكن في عيادة مايو أجروا استبيانا شائقا. سألوا: هل حدث أي شيء مهم في العام الماضي؟ أتذكر أني قرأت السؤال وفكرت: أوه يا إلهي، لأول مرة يهتم أحدهم بما يجري في حياتي فعلا. كان ذلك مهما بالنسبة إلي. تعتبر العلوم الطبية التهاب الأمعاء مرضا مجهول السبب. تلعب الوراثة دورا، لكنه ليس دورا رئيسيا. لدى نحو
10 إلى 15% من المرضى تاريخ عائلي من الإصابة بالتهاب الأمعاء، وتشير التقديرات إلى أن خطر الإصابة يتراوح بين 2 و10% إذا شخص قريب من الدرجة الأولى. غالبا ما يشعر المرضى بحدسهم بأن ثمة علاقة بين التهاب الأمعاء وضغوط الحياة، كما فعلت مارثا مع نزيفها. في الواقع تظهر البحوث أن معظم المصابين بالتهاب الأمعاء يؤمنون بأن الضغط النفسي هو المساهم الأكبر في المرض. بالنسبة إلى مارثا، كان مسبب الضغط المباشر في العام الذي سبق زيارتها عيادة مايو كان رحيل ابنتيها المراهقتين اللاتين غادرتا المنزل للالتحاق بجامعات كاليفورنيا كانت تعتمد عليها للحصول على الدعم العاطفي. استمر زوجها في الإساءة العاطفية، وفي ذلك الحين كان قد استعاض عن شرب الخمر بلعب القمار. بمجرد رحيل ابنتيها صارت الجراحة أمرا لا مفر منه، وقد أدركت لاحقا من خلال جلسات العلاج النفسي إلى أي مدى كانت اتكالية وغير ناضجة من الناحية العاطفية. يقر تيم البالغ من العمر 52 ربيعا والمصاب بالتهاب القولون التقرحي بحاجته الملحة إلى إرضاء الآخرين. أقضي أوقاتا طويلة في محاولة استرضاء الآخرين ونيل إعجابهم بدلا من التفكير في نفسي. لديه شقيقان أكبر منه، لم يستقر أي منهما في مهنة معترف بها، ولم يتزوج أحدهما إلا مؤخرا بعد أن بلغ 50 من عمره. كانت والدته تنتقد أخويه، وهو الانتقاد الذي حرص تيم على تفاديه. قال: أشعر بأنني الابن المثالي الذي استطاع الزواج ويمتلك منزلا بسياج خشبي و3 أطفال. ربما كنت أحاول بطريقة ما إرضاء أمي من دون أن أدرك ذلك حقا. وجدت دراسة استقصائية أجريت عام 1955 لمرضى التهاب القولون التقرحي أن أمهات المرضى كانوا متسلطات ويملن إلى لعب دور الضحية. لا أحد ينوي عمدا أن يلعب دور الضحية لأولاده أو أن يكون متسلطا معهم، ولصياغة ذلك بطريقة أقل انتقادية يمكننا القول إن الطفل يرى نفسه مسؤولا عن المعاناة العاطفية لوالدته. يتسم تيم بدقة شديدة فيما يتعلق بالتفاصيل. تقول زوجته نانسي: يبالغ في تنظيم كل شيء، يدفعني إلى الجنون عندما لا يكف عن سؤالي: ما جدولك الزمني لهذه المهمة؟ لا تنسي فعل ذلك. خلصت دراسة عام 1955 تناولت أكثر من 700 مصاب بالتهاب القولون التقرحي، إلى أن نسبة عالية من هؤلاء المرضى لديهم سمات الوسواس القهري التي تشمل الدقة والالتزام بالمواعيد والضمير اليقظ. وإلى جانب هذه السمات يكونون متحفظين في إظهار الانفعال، التعبير العاطفي، ومبالغين في العقلنة، ولديهم نظرة متزمتة اتجاه الأخلاق ومعايير السلوك. وقد استخدمت سمات شخصية مماثلة لوصف مرضى داء كورون. يقول تيم
إنه يبالغ في انتقاده للآخرين ولنفسه، وهي سمة أخرى انتهى بها الأمر في صورة حكم على الذات. إنني ساع إلى الكمال، لذا لا أظن أن لدي ذلك التعاطف الإنساني الفطري. أنا أكثر برودة. لمدة 15 عاما لم أتغيب يوما عن العمل، حتى عندما كنت أهرع إلى المرحاض 12 أو 15 مرة في اليوم وأنزف. أخذ أحد الموظفين يوم أمس إجازة لأن كلبه مات في الليلة السابقة. قلت: ماذا تقول؟ هل تغيب لأن كلبه مات؟ إنه مجرد كلب، لماذا لا يمكنه المجيء إلى العمل؟ رد علي بعض الموظفين قائلين: ألم تمتلك كلبا من قبل؟ ما بالك متحجر القلب؟ لم أستطع فهمهم ببساطة. دكتور دوغلاس دارسمين هو طبيب أمراض جهاز هضمي معروف دوليا، وأستاذ الطب وعلم النفس بجامعة نورث كارولينا في تشابل هيل، وهو أيضا المحرر المساعد لجريدة طب الجهاز الهضمي، الجريدة الرسمية للجمعية الأمريكية لأمراض الجهاز الهضمي. كان دكتور دوغلاس دارسمين من أبرز المؤيدين لفكرة أن الأمراض المعوية هي تعبير ليس فقط عن اضطراب وظائف أعضائنا، وإنما عن ضغوط حياتنا. كتب مقالا فريدا عن هذا الموضوع في عام 1998 بحسب التقارير السريرية والمراجع البحثية الحالية والخبرة السريرية. أعتقد أن هناك على الأقل أدلة غير مباشرة على أن العوامل النفسية الاجتماعية تؤثر في قابلية الإصابة بالمرض ونشاطه، ولحدوث ذلك فإن الآلية الأكثر ترجيحا هي من خلال المسارات المناعية النفسية. يحدث التهاب الأمعاء نتيجة اختلال مناعي في القناة الهضمية، ذلك لأنه فضلا عن وظائف الأمعاء في الهضم والامتصاص، فإنها تعد أيضا أحد حواجز الجسم الرئيسية ضد الغزو. إن كل ما يدخل القناة الهضمية إنما هو مجرد عابر سبيل، وما زال ينتمي إلى العالم الخارجي. لا تدخل المواد والكائنات العضوية إلى الجسم بطريقة صحيحة إلا بعد أن تنفذ من بطانة الأمعاء. ولما كانت هذه الوظيفة الوقائية لأنسجة الأمعاء مهمة لسلامة الجسم، فقد زودت بسخاء بنظامها المناعي المحلي الخاص بها، والذي يعمل بالتنسيق مع دفاعات المناعة العامة في الجسم. الالتهاب هو مناورة ذكية يمارسها الجسم لعزل وتدمير الكائنات المعادية أو الجسيمات الضارة. يفعل ذلك عن طريق تورم الأنسجة وضخ حشد من الخلايا المناعية والأجسام المضادة، ولتسهيل وظيفتها المناعية. تصبح البطانة أو الغشاء المخاطي للأمعاء في حالة من الالتهاب المضبوط أو المنظم على الدوام. تلك هي الحالة الطبيعية للأشخاص الأصحاء. لا بد من ضبط القوى التدميرية الجبارة لجهاز المناعة بدقة، وإبقائها في هذا التوازن بحيث تكون قادرة على أداء مهامها البوليسية دون الإضرار بأنسجة الجسم الحساسة التي كلفت بالدفاع عنها. بعض المواد تحفز الالتهاب وبعضها يكبحه،
إذا حدث خلل في التوازن ينتج المرض، لأن نقص قدرة القناة الهضمية على شن استجابة التهابية قد يستجلب عدوى مهددة للحياة. ومن ناحية أخرى، عدم القدرة على تثبيط الالتهاب قد يعرض أنسجة القناة الهضمية إلى إصابة ذاتية. يبدو أن الخلل الأساسي في أمراض التهاب الأمعاء هو مجرد اختلال في توازن ما يسميه أحد المقالات الجزئيات المحرضة على الالتهاب وتلك المضادة له في بطانة الأمعاء. يمكن للمؤثرات العاطفية التي تمر عبر المسارات العصبية والمناعية للنظام المناعي العصبي النفسي الهرموني الفائق أن ترجح كفة الميزان لصالح الالتهاب. وكما أشار الباحثون الكنديون، يمكن لعوامل المناعة العصبية أن تضبط العديد إن لم يكن جميع جوانب فسيولوجيا القناة الهضمية. العواطف تؤثر بشدة في الجهاز العصبي، وفي المقابل يساهم الجهاز العصبي مساهمة وثيقة في ضبط الاستجابات المناعية والالتهابات. تعمل البيبتايدز العصبية، وهي جزيئات بروتينية تفرزها الخلايا العصبية، على تحفيز الالتهاب أو تثبيطه. وهذه الجزئيات توجد بتركيز عال في الأمعاء، في المناطق الأكثر عرضة للإصابة بالتهاب الأمعاء، ولها دور في كل من ضبط الالتهاب المحلي واستجابة الجسم للضغط النفسي. على سبيل المثال، يعد البيبتايد العصبي والذي يسمى المادة بي محفزا قويا للالتهاب، لأنه يحرض خلايا مناعية معينة على إطلاق مواد كيميائية مسببة للالتهاب، مثل الهستامين والبروستاجلاندين، ضمن جملة مواد أخرى في القناة الهضمية. ترتبط الخلايا المناعية بالخلايا العصبية ارتباطا وثيقا، لذلك يمكن للأنماط العاطفية المسببة للضغط النفسي المزمن أن تتسبب في مرض التهابي في القناة الهضمية، وذلك من خلال تدخل نظام الBNI الفائق وتنشيط الجزئيات المحرضة للالتهاب من قبل الضغط النفسي. القناة الهضمية ليست مجرد عضو هضم، إنما جهاز حسي له نظامه العصبي الخاص به، والمرتبط ارتباطا وثيقا بالمراكز العاطفية في المخ. يفهم الجميع معنى تعبير يعتصر الأحشاء الذي يستخدم عند وصف حدث مزعج من الناحية العاطفية. العديد منا يتذكرون مرورهم بألم البطن المصاحب لمخاوف الطفولة، فمشاعر البطن أو مشاعر الحدس، سارة كانت أو مزعجة، هي جزء من استجابة الجسم الطبيعية للعالم، استجابة تساعدنا على تفسير ما يحدث حولنا وتخبرنا بما إذا كنا في أمان أو خطر. شعور الغثيان والألم أو الدفء والراحة في البطن هو إحساس يقودنا إلى معنى الأحداث. تفرز القناة الهضمية ناقلات عصبية خاصة بها، وتتأثر بالنظام الهرموني العام للجسم. تشكل القناة الهضمية كذلك جزءا مهما من حاجز الجسم ضد المواد الضارة، وتلعب دورا رئيسيا في الدفاع المناعي. وظيفتها جزء لا يتجزأ من المعالجة النفسية للجسم، تلك التي تقيس وتتفاعل مع المحفزات
التي تقدمها لنا البيئة في كل لحظة. إن قدرة الأنسجة الهضمية على الحفاظ على سلامتها تتأثر بشدة بالعوامل النفسية، مثلما تتأثر أيضا مقاومتها ضد الالتهاب، بل وحتى التحورات الخبيثة بالضغط العاطفي. تصاب فصيلة من قرود العالم الجديد، وهي فصيلة الطمارين قطني الرأس، بالتهاب القولون التقرحي وسرطان القولون عندما يقبض عليها وتحبس في قفص. وقد أظهرت دراسة إيطالية أجريت عام 1999 أنه في التهاب القولون التقرحي يزيد الضغط النفسي طويل المدى من خطر التفاقم على مدى فترة تتراوح من أشهر إلى سنوات. في عام 1997 نشر الدكتور نويل هيرشفيلد اختصاصي أمراض الجهاز الهضمي في كاليجاري، الذي أتت رسالته إلى المحرر في الوقت المناسب ليشعل فتيل اهتمامي بعلم المناعة العصبية النفسية منذ بضع سنوات. نشر مقالا في المجلة الكندية لأمراض الجهاز الهضمي، وأشار إلى أنه في التجارب السريرية لأدوية التهاب الأمعاء كانت حالات الاستجابة للدواء الوهمي في حدود 60%، وفي التجارب التي قارنت بين المسكنات والأدوية الوهمية للسيطرة على الألم كان عدد المرضى الذين شعروا بتأثير الدواء الوهمي ثابتا عند 55%. شوهدت نسبة 55% في التجارب التي تناولت عقاقير الاكتئاب أيضا، وقد أطلق على ذلك اسم قانون 55%. يعتقد معظم الناس أن الدواء الوهمي هو مسألة تخيل بسيطة، حالة من سيطرة العقل على المادة. وعلى الرغم من أن تأثير الدواء الوهمي ناتج عن الفكر أو العاطفة، فإنه يظل فسيولوجيا تماما. إنه تنشيط لعمليات الجسم العصبية والكيميائية التي تعمل على تثبيط الأعراض أو تحفيز الشفاء. يقترح دكتور هيرشفيلد أنه قد يكون مفيدا أن نعرف ما المختلف في الأفراد الذين يتحسنون على الأدوية الوهمية. أي نوع من الناس هم؟ ما نوع البيئة التي يعيشون فيها؟ هل ثمة شيء في ماضيهم ينتج هذه الاستجابة؟ ما نوع الحياة التي يعيشونها؟ هل هم راضون عن وجودهم ونشأتهم وزواجهم وعلاقتهم بالمجتمع؟ هذه هي الأسئلة التي يطرحها قلة قليلة من الأطباء على مرضاهم، سواء من تعافوا منهم أو من تدهورت حالاتهم. عندما تطرح هذه الأسئلة تكشف الإجابات عن تجليات موحدة. واختتم دكتور هيرشفيلد باقتراح منطقي، وإن كان يبدو ثوريا في المناخ الطبي اليوم. ربما يتعين علينا إطلاع زملائنا وأقراننا على الجوانب النفسية الاجتماعية للمرض والديناميكية النفسية للتعافي والكيمياء البيولوجية للشفاء، وأن نعلمهم أن آفات الإنسانية كلها لا يمكن حلها من خلال عملية تنظير أخرى وخزعة أخرى وإجراء متطور آخر لا يملك إلا أن يؤكد، لا يملك أن يشفي. عانى تيبور صديقي نوبة التهاب قولون تقرحي، النوبة الأولى والأشد التي تعرض لها في وقت كان يعاني فيه
شعورا محموما باليأس والخوف والتوجس. في أوائل العشرينيات من عمره، بعد فترة وجيزة من وفاة والده، واجه فجأة مسؤولية الاضطرار إلى إعالة أمه ورعاية أخته الصغرى. كانت أمه سيدة عليلة، سرحت من وظيفتها، وبدا أن فرصتها في العثور على وظيفة أخرى لا تذكر. يتذكر تيبور قائلا: لم أدري كيف سأحظى يوما بحياتي الخاصة. نقل إلى المستشفى مصابا بحمى شديدة ونزيف في القولون. قال: أعطوني الستوريد. مكثت في المستشفى ل3 أسابيع، ولكن بمجرد أن بدأوا العلاج بدأت أشعر بالتحسن وأمزح مع الممرضات من حولي. كان ذلك قبل الاستقطاع من الأجور، حينما كان لدى الممرضات وقت للمرضى. أطلعني الأطباء على جميع أنواع التوقعات الرهيبة التي يمكن أن تحدث على المدى الطويل، المرض والسرطان وما إلى ذلك. قلت: حسنا، لن أسمح لذلك بأن يحدث لي. قرأت عن الموضوع ورأيت اقتراحات بأن التهاب القولون التقرحي وليد عوامل نفسية ومرتبط بالضغط النفسي. ابتعت كتابا عن أساليب الاسترخاء. كنت أستلقي وأتبع التعليمات. أتعلم أشياء مثل: أرخي أصابع قدميك، أرخي ساقيك، أرخي جسمك بالكامل. لم أستمر في تناول الدواء طويلا، فقط في الفترة التي احتجزت فيها في المستشفى. كانوا يطلبون مني اتباع مختلف الأنظمة الغذائية، وفكرت: لن أعيش حياتي بهذه الطريقة. قررت أن أسيطر على هذا الوضع مهما كلف ذلك، وقررت أيضا أنني لن أدع الضغوط الخارجية تؤثر في، وبذلت قصارى جهدي الواعي لتقليل الضغط النفسي في حياتي. في 30 عاما التي تلت ذلك لم أعاني من حسن حظي إلا نوبات إسهال أو نزيف بسيطة لم تتطلب أي منها أدوية أو رعاية طبية. ولا يعني ذلك أن علاج التهاب الأمعاء هو الاستلقاء وإرخاء أصابع القدم، ولكن المهم في تجربة صديقي كان قراره الفوري بتولي زمام الأمور. كما يشير دكتور هيرشفيلد، فإن الحل النهائي لالتهاب الأمعاء لا يكمن في أحدث التقنيات أو الأدوية السحرية، ولكن في تحفيز قدرة المريض على الشفاء. حل 55%.